السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب يومكم كله يكون خير وبركة ان شاء الله. النهاردة هعمل معاكم صينية سمك في الفرن رائعة، هتعجبكم جدا. ممكن تعملوها بالسمك المكاريل، ممكن تعملوها بالسمك البلطي زي ما انا عاملة كده. السمك انا جايباه، انا بجيب السمك بالعدد يا جماعة، يعني اللي عايز يجيب بالعدد يجيب، عايز يجيب بالكيلو انتوا حرين، انما انا بجيب بعددنا بصراحة. السمك انا غسلاه كويس ومنضفاه قوي، حاطاه زي ما انتم شايفين في المصفى، غسلاه بالملح والليمون، وبعدين بشطفه واسيبه يصفي في المصفى زي ما احنا شايفين. هجيب معايا هنا بقى بوله، هحط فيها توم، حطيت توم زي ما احنا شايفين، وحطيت الملح، كركم. كركم بيبقى يدي طعم رائع جدا في السمك بصراحه. دي كمون، السمك طبعا كمون. بهارات سمك، لو عندك، ما عندكيش، شويه بابريكا على شويه توم باودر، بصل باودر، كل ده، ومع الكركم مع الكمون هيعمل لك تتبيله السمك. وحطيت شويه كزبره شويه صغيرين، عصير ليمون. كزبره دي خضره او بقدونس براحتكم خالص، كزبره او بقدونس. هقلب. اهم حاجه الليمون يا جماعه، الليمون كتير في السمك. معلش اعذروني ان انا عندي برد وصوتي صعب. بمسك بقى السمك، اقطعه شرايح كده زي ما احنا شايفين من ناحيتين عشان التتبيله ادخلها فيه من جوه. معلش اللي انا حطيتها يا جماعه كانت شبت، ما كانش بقدونس ولا كزبره، معلش اعذروني، الدنيا ملخبطه معايا عشان البرد. هنا بقى هبتدي ايه، انا خلصت الكميه، هبتدي اتبل السمك. شايفين النظافه ما شاء الله. هتبله بالتتبيله اللي انا عملتها دي، كله هيبقى بنفس الطريقه. وبصوا الفتحات دي بيدخل فيها التتبيله. هنا انا خلصت الكميه كلها. جبت معايا بقى هنا بوله فيها شويه، فيها كوبايه من الدقيق، وعليها معلقه من الكركم ومعلقتين من النشا. وبعدين هقلب فيها السمك وهبدره زي ما احنا شايفين. انا وريتكم قبل كده انا بقلي السمك ازاي. تمام. خلاص كده بقى انا خلصت برضو، بدرت الكميه كلها. خلاص هوريكم بقى انا هعمل الصينيه الطاجن ده ازاي. يلا بينا شوفوا المقادير بتاعه الطاجن. معايا بطاطس زي ما انتم شايفين، انا هحطها في ميه طبعا عشان ما تغمقش. معايا خضره اللي هي شبت، جزر مبشور، فلفل اخضر، فلفل اصفر واحمر اللي هي الوان يعني، بصل، ده توم. ومعايا التوابل، معايا عصير ليمون، ده اهم حاجه طبعا عصير ليمون يا جماعه. معايا بهارات السمك، كمون، كركم، ومعايا رشه كزبره، وطبعا الملح وعصير الطماطم. خلاص هنعمل بقى ايه هنا. هجيب البايركس الاول، معلش هجيب الوك زي ما احنا شايفين، احط فيه شويه من الزيت صغيرين. خلاص الزيت يسخن، هنزل بالبصل المفروم. خليش حاجه بصراحه، الوقت ده مش عايز حد يهدر في حاجه بصراحه. هقلب البصله، توم، هقلبهم مع بعض. وبعدين هنزل هنا بقى بالفلفل الاخضر، عايز يحط فلفل حر يا جماعه قرون شطه يحط. خلاص. ومعايا طبعا هجيب الفلفل الالوان الاصفر والاحمر، عايزه اقول لكم شوفوا الالوان وجمالها. هقلبهم بقى مع بعض ياخدوا تشويحه مع بعض. وبعدين هنزل بقى ايه بالجزر. مش عايزه اقول لكم مجموعه الخضار ديت جميله جدا يا جماعه والله، خضار يعني غنيه جدا بالفيتامينات بصراحه. شايفين الجمال.
الله الله. وننزل بقى بالتوابل بتاعتنا دي، الكزبرة، كمون، بهارات السمك. احيانا بهارات السمك بتيجي مملحة، يعني خلي بالكوا عشان الملح. دي بقى بقية التتبيلة بتاعت السمك، بقوم نازلة انا بيها تاني على الايه، على الخضار الجميل ده. ما نرميش حاجة يا جماعة، ما نرميش. الزمن ده مش زمن ان احنا نرمي بصراحة. يلا قلبهم كده مع بعض. اعذروني ان انا زوري مفيش، انا بتكلم بالعافية. الله على الخضار وعلى الريحة بقى، ريحة الخضار رهيبة. هنزل بقى بعصير الطماطم. لو عايزة تحطي معجون طماطم ممكن تحطوا معجون طماطم، لكن انا بكتفي بايه، بعصير الطماطم بس كفاية. يعني لو هتحطي معجون طماطم تحطيه مع الخضار قبل الصلصة، عشان يتشوح شوية، عشان المادة الحافظة اللي فيه. هنا بقى الملح، وحبة فلفل صغيرين. انا حطيت شوية من يعني الشفشق بتاع الخلاط اللي مكان الطماطم، انا عملته بشوية مية صغيرين كده ورحت حطاهم تاني عليه. خلاص، عشان يعمل صوص كده خفيف شوية، عشان اعرف اسقي السمك او احطه على السمك. هنا بنزل بالشبت. السمك بيحب الشبت يا جماعة، الشبت ده رهيب. ومش عايزه اقول لكم فوائد الشبت ده جميله جدا جدا، له فوائد كتيره جدا اكتر من البقدونس والكزبره كمان، وطعمه خطير في السمك. هنا رشه سكر طبعا عشان حموضه الطماطم كان معتاد. هقلب كل ده واسيبه بقى لما يغلي، وبعدين ايه اجمع الطاجن واوريكم انا جمعت الطاجن وعملت فيه. يلا بينا. هنا جبت الطاجن زي ما احنا شايفين اللي هنعمل فيه او اللي هنقدم فيه. انا طبعا قليت السمك وجبت البايركس حطيت فيه. دي اللي انا هقدم فيه يا جماعه. عايزين تعملوا في صينيه المونيا، عايزين تعملوا في طواجن فخار، براحتكم خالص. هنزل بالبطاطس، انا بحطها عشوائي كده ما برصش بصراحه. طبعا احنا حطينا في ميه عشان ما تاكسدش وتسمر. البطاطس من الخضار اللي بيسمر وبيغمق لما بيتعرض للهواء. خلاص كده الكميه. هنا بقى هجيب ايه، الخضار اللي احنا عملناه على البوتاجاز اهو. مش عايزه اقول لكم ريحته جميله جدا والله العظيم، ريحه اصلا تفتح النفس من قبل ما تعملوا الاكل. هاخد شويه من الخليط بتاع الخضروات ده وهحطه على الايه، البطاطس. لو بصوا رشه الشبت دي بتخلي الطاجن ده يروح في حته تانية خالص، حاجه كده من الاخر، فاخر من الاخر. هنزل بقى بالخليط. الله، مش عايزه اقول لكم الريحه جوعتني بصراحه والله. تخيلوا بقى البطاطس بتشرب من الصوص الجميل ده، حاجه كده، والسمك كمان يعني مش عايزه اقول. عايزاكم انتوا تجربوا وتقولوا لي. يلا هنرص السمك بقى كده في الطاجن زي ما احنا شايفين. خلاص كده الكميه خلصت. هاخد بقى من الصوص ده او الخليط بتاع الخضروات ده وانزل بيه على ايه، على السمك بقى. تخيلوا بقى يا جماعه، تخيلوا الجمال بتاع صينيه السمك دي. انا عايزه اقول لكم ما شاء الله ما شاء الله اتنسفت في ساعتها والله بجد. تحفه تحفه تحفه. شايفين؟ الله.
ولا تشموا ريحة زفارة ولا الكلام ده يا جماعة، والله العظيم ما في ريحة زفارة ولا اي حاجة من دي. ان السمك مغسول كويس بالملح والليمون ومشطوف حلو قوي وزي ما احنا شايفين. والليمون طبعا بيدي طعم حلو قوي للسمك، وانتوا عارفين الكلام ده. يلا مش هخلي حاجة، بصوا كل حاجة بنزل. الاسباتولا دي يعني اختراع. شايفين ما شاء الله، شايفين؟ الله، على بقى على فين؟ على الفرن على طول. وبعد ما اطلعها من الفرن هوريها لكم وتشوفوا شكلها عامل ازاي. شايفين الجمال ما شاء الله؟ يلا بينا. شوفوا يا جماعة السمك ما شاء الله، الله اكبر، رائع رائع رائع. عملته جنبه طبعا شوية رز اللي هو الصيادية. انا وريتكم طبعا الرز قبل كده، يعني عملت كذا مرة، عملت رز كتير يعني. عملت الغامق اللي هو البني، وعملت اللي هو بالطماطم، وعملت جميع انواع الرز. فان شاء الله يا رب فيديو النهارده يكون عجبكم. واللي مشتركش معايا في القناة يشترك وفعلوا الجرس يوصل لكم مننا كل جديد. ويا رب فيديوهاتي كلها تعجبكم. واللي عنده اي استفسار او اي تعليق يسيبوه لي في التعليقات، وانا ان شاء الله ارد عليكم. لو حابين اي اكل او اي وصفة برضو قولولي وانا ان شاء الله هعملها لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.